شوف غن طلعت. سمحي لي. مرحبا اخواتي، اليوم الثاني وعم جرب فلتر كمان مع صاحبي احمد. شباك احمد فلتر. انا عملت ايه؟ انا عملت ايه والله؟ انا سولناك سؤال رد عليه، علاش ما بغيتينيش؟ عطيني جواب مقنع. علاش ما بغيتيهاش؟ شنو لا، هو عطيني شنو هو اللي جواب خلاك مقنع. ترفض هذه السيدة تبارك الله؟ زوينة ما فهمتش حيت. ضاربه ال piercing في نيفا. فين هو؟ فينا هو؟ فينا هو بعدا؟ راهي نيفا متقوب، راهو نيفا. دابا حبابين ودابا حباباتي نكملوا partout. من الشوفه الاولى شميت فيك شي ريحه ماشي هي هذيك. هنا يا حليل يا ميمتي، هنا خديت الشيف نور. شنو سميتو؟ خديت الشيف نور. عندك الصح. هنا حبابي خديت خوي الزوات. عرفت الخضرة غالية وكل شيء غالي. بالسيف اخويا، راه بسببك انت باش غلط الخضرة. هنا حبابي خديت يا حليل، حنا راه بلادنا زينة، قالت لك راه جاية من البلاد عندنا من دكاله. تفو، اش داك اخويا تقول انت يا كاع منين؟ والله العظيم لا راه جبتي العار للناس ديال دكانه والله القاسم. هنا حبابي خديت نيجلات. استغفر الله. الورد الورد الورد. هنا حبابي خديت الخيار. وعيد مبارك سعيد ويدخل لكم بالصحة والسلامة. امين امي. الورد الورد ربي يحفظك يا حليلي.